في وقت من الاوقات حسيت ان ايه ده، ما حدش بيبعت لي شغل، ده مش عايزني، او يعني لا ده ايه ده، انا ما بقتش كويس زي الاول، او ما بقتش في الفورمه زي ما بيقولوا لعيبه الكوره. المشكله اللي واجهتني ان كانت حاجه فيزيكال، رولز بتاعتهم ان انا مش طويله، فلا احنا مش عايزينك مش عايزينك مش عايزينك في كذا مكان. حسيت بريجكشن مش طبيعي. في اوقات كنت حاسس عدم ساتسفاكشن عامه، واي ثينك برضو ان دي من الحاجات اللي ساعات بتصحيني كده. لقيت ان كل الناس بتسبق، ان انت وقفت والناس كلها بتسبق في الحاجه اللي انت كنت سابق فيها، فكان لازم اشد حيلي كده واقوم اقف على رجلي. وبعدين قررت بقى ان انا اشتري كاميرا بدل اللي بعتها واموف فورورد بقى. مش دي الحياه اللي انا عايزها، ومش ده اللي انا عايزه، هو اللي خليني لا افوق ولا خليني ان انا هشتغل الحاجه اللي بحبها وهنجح. يعني هنجح، ما عنديش اي I have no option and I have no plan B، فانا لازم انجح، يعني لازم انجح. اهم حاجه ان احنا عندنا اصرار، يبقى عندنا عزيمه، وان انا لو حلم صغير او لو هوايه لو شغف، لا انا اروح واحققها وابدا من اولها، ومحدش عارف هتنتهي فين يعني. فلقيت انه الحاجه الوحيده اللي ماشيه مع الناس كلها هي الاصرار. بتشتغل كويس قوي، بتشتغل كتير، فهيجي لك الريورد في الاخر، هيجي لك عائد على شغلك، هيجي لك نجاح، هيجي لك حاجه. خليك دايما passionate about الحاجه اللي بتعملها وعايز تعملها، وما تستعيبش انك تقطع نفسك وتشتغل ليل ونهار واعمل اللي عليك 100% لحد ما توصل للحاجه اللي انت عايزها. مهما حصل للبني ادم او البني ادمه، عمرهم ما يستسلموا، ومهما وقعوا يقفوا تاني ويكملوا اللي هم بيعملوه. اكتر من اللي بتحلم بيه، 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 اكتر من اللي بتحلم بيه.